ده فستان ممكن تلبسيه في الخطوبة أو رايحة خطوبة أو فرح، ممكن تلبسيه. شيك جدا في اللبس ومطرز أورجانزا. الشكل ده كده طرز من الجيب. دي عباية تنفع للبنات والسيدات، الوسط منفصل، من فوق القماشة كريشة والخرز بالشكل ده كده، ومن من تحت القماشة حرير سادة اسود، ومن الامام بسوستة، والكم ده نظامه بالشكل ده كده. ده شكلها من الخلف بالحزام. بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا بيكم. ده فستان العيد للبنات، شيك جدا في اللبس، اتمنى انه يعجبكم. استك من الصدر والوسط بالشكل ده. والكم باستك برضو، ده الاستك بتاعكم. ده من الخلف شكله. شكرا لكم في موديل جديد. ده فستان من القماشة حرير تايجر، شيك جدا في اللبس. الصدر 7، وده بنظام توب تحتيه بيقع، بس مش منفصل، ده هو راكب معاه مع السبعة الشكل ده كده. شكله جميل جدا وبحزام، والوسط منفصل باستك الشكل ده كده. شيك جدا في اللبس للبنات، ينفع للخروج وللعيد. الكم باستك مدكك بالشكل ده. ده نظام الكم. الكم الابيض متركب مع نص كم كده، متركبين مع بعض، اللي يشوفه يقول ده تحتيه بلوزه بالشكل ده كده. شيك جدا في اللبس وله حزام، اتمنى انه يعجبكم. ده فستان العيد للبنات، الوسط بحزام مدكك، والكورنيش من الديل. وده من الخلف. ده نظام الحزام بالشكل ده كده، اتمنى انه يعجبكم. شكرا لكم في موديل جديد. ده موديل بنظام عباية، يعني ينفع عباية او فستان بناتي برضو. دي الجناب، ده فيه هنا كسرتين كده بالشكل ده كده، ونازل
قصة كده بكسرتين في الجنب، في الجنب ده والجنب ده، والحزام ضفيرة، ومن الامام بسوستة بالشكل ده كده. دي عباية بيتي للاستقبال بناتي، وده نظام الكم بالشكل ده كده. دي برضو عباية واسعة وبحزام من الخلف، بيتربط من الخلف، ده الكم بتاعها. كم صائب واسعة جدا، بحزام ليها، ومن الخلف مفيش عليها حاجة، ده قصة من الخلف كسر كده. ده فستان للبنات موديل جديد للعيد، اتمنى ان يعجبكم. الصدر باستك، الوسط استك على نظام كورنيش كده، والفستان من تحت بكنار، وكده من الخلف. كمان الكم باستك بالشكل ده. ده كان فستان العيد للبنات، شكرا لكم ومع الف سلامة في موديل جديد. وده الزي السوداني بعد ما خلص. ده نظامه، اتمنى انه يعجبكم، شكرا لكم ومع الف سلامة. توب سوداني. التوب مش هيبقى زي الطرحة اللي انتوا بتشوفوها، لا ده هتبقى عباية وفوقيها الطرحة. العباية طبعا انا معايا المقاس دلوقتي، هقيس عليه. ده المقاس بتاع التوب، دي عباية انا هقيس عليها دلوقتي. القماش انا طبقيه 2 كده بالشكل ده كده، فانا انا هاخد وسع العباية واشوف العرض ده نفس عرض العباية ولا لأ. لو لقيته أقل منها فأنا هزود شوية كده، نفس الوسع. فأنا هقص عرض القماش، هيبقى الطول بس هيبقى قصير شوية، فأنا هاخد من عرض الطرحة، أعمله في الطول بتاع العباية، هيبقى من فوق مش هيكون باين، لأن الطرحة هتلف عليها كلها من فوق. وبعدين هو العباية أصلا من غير كمام، فالطرحة بتدار الإيد ما بتبينش الإيد، وإن هي من غير كمام ولا حاجة. انتوا طبعا عارفين ازاي السوداني بيبقى نظامه ازاي. ده كده قماشة العباية. وبعدين دي الطرحة، هي أهم حاجة عندها الطرحة لازم تكون كبيرة. فأنا هاخد عرض الطرحة اللي معايا دي وأقيس عليها
طرحة عليها شريطة كده، نفس العرض، هي طالباه نفس العرض ده علشان هيداري كل حاجة من فوق. القطعة اللي هنشيلها من العرض ده هنحطها في الايه، في العباية عشان تديها طول.